بدي احط كاتشب، يعني اهم شيء الكاتشب، بس انا ما اشتهيت. لا حاجة حاجة، لا حط الكاتشب، حط الكاتشب اكثر من الشيء. بدها مايونيز كمان هلا، يعني ما بحسيت فجأة اشتهيت انا ولا لا؟ انا هلا حتى صحصحت وشربت قهوتي، وهون في شيش والبطاطا. ايوه الله، هي سندويش عمار والله تعب فيها، مو عم بيعملها. كثير كل اللي سويته بس الله لو في مخلل صح؟ في مخلل. عم احزر جعبالي، جعبالي سندويش البطاطا بيجي بقلبها هي السلطة الروسية. الله يلا كيف؟ كي الله بس اللي طيبة، أنا مو ضايقتها بتجيبني. لا تقلي لي ولا بقلك. تمام رح أعمل، لا هيك ما نزلت، ليش؟ هيك تمام. نرجع بنعمل هيك. طيبة مع البطاطا عمار؟ okay عم بتعلق. هيك تمام، لأنه هدول بدي سخنهم شوي. يعني ليه ما عمار دغري اشتغلوا معي؟ عملت start. وهي سندويشة خرافية مثل ما سواها عمار، بما انه غراني كتير وقال لي كتير طيبة. هون 30 ثانية او 44، هذا ما بيأثر. ليش ما عم يشتغل؟ Stop. Okay هيك. ورح احط بطاطا شوي مشان شو سوي. عم بكبس والله، عم بكبس ما عم يمشي الحال. يلا. اوه والله اشتهيت، يعني مع انه انا لسه مو فاطره بس حسيت اني اشتهيتها، بس رح سخنها بالمايونيز. انه حاجتهم يعني. اوف والله صاروا كتير سخنين. هذا الخبز السياحي وكتير صغير، شوف شايفين ما صغاره الرغيف. على فكرة هذا عمار حمسني اعمل هاي الخطة، ولا انا كان بدي اسوي فطور، بس شفت عمار عم يلف السندويشة. الله سخنتها شوي. بطاطا. هاي سندويشة شيش. هيك تمام. تمام. حبيت اللمسة السحرية. Okay هاي الكاتشب. بعرف شو؟ لا انا تسخنته عمر ما سخن. ما سخنته هو اصلا رح يخلص الكاتشب. على فكرة هذا الكاتشب كثير طيب. في مخلل بالبراد عندي؟ ما بعرف، حسيت هي طيبة مع المخلل. جه والله طيبة. بردانة؟ خلاص يعني ما خليت فيه شيء. قوم نلف السندويشة. بسم الله وندوق.